أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح السلام خير من النوم السلام خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك أن تقرأ من